وجهة نظر ربما من جي بي مورغان قد تصيب وقد تخطئ، لكن دعونا نسأل عنها ضيفنا من زيورخ ناجي نعمة، الرئيس التنفيذي للاستثمار في بيتويل أسيت مانجمنت. أهلا ومرحبا بك. ما يقوله جي بي مورغان أنه الفدرالي الأمريكي الآن سيتخوف من الإسراع بتجديد السياسة النقدية، ربما الأسواق الآن متوقعة فقط 25 نقطة أساس رفع في اجتماع مارس، لكن هذا لا يعني أنه الأسواق لن تبقى متخوفة من التوتر الجيوسياسي في حد ذاته يعني، والضغوط الموجودة اليوم على الأسواق هي دليل على ذلك. بداية شكرا على استضافتي. ما شاهدناه لغاية الآن في الأزمة الروسية والأوكرانية يشبه أي حدث جيوسياسي، الكثير من التقلبات في الأسواق. نحن ننظر إلى المؤشرات مثل مؤشرات التقلبات فيكس الذي يرتفع، مؤشرات أخرى بالنسبة إلى عوائد سندات الخزينة تنخفض، أسعار النفط كما ذكرتم ترتفع. ولكن ما هو مهم بالنسبة للمستثمرين وعليهم تذكره أن هذه الأزمة الجيوسياسية كانت قبل أن يكون لدينا مؤشرات اقتصادية قوية في الولايات المتحدة الأمريكية، والنمو الاقتصادي كان متوقع عند 3 و4%، إضافة أيضا إلى نمو في الاستهلاك ونمو في الأجور ب3 4%، أيضا مزاج جيد للمستهلكين وارتفاع في عدد التوظيف. فبالتالي الأزمة هي جراء حدث جيوسياسي تؤول إلى التقلبات والضبابية، ولكن نحن لا نعتبر بأن هذا ينهك النمو الاقتصادي الذي شاهدناه والمتوقع. وما من مخاطر ركود لغاية الآن، ما زلنا نعتبر بأن البيئة مؤاتية للنمو على الرغم من هذه التقلبات. إذن لماذا ترى الأسواق يعني أنه الفدرالي عليه ألا يتسرع في تجديد السياسة النقدية؟ لأنه كل المعطيات تشير إلى ارتفاع التضخم من العوامل التي سببت ارتفاعه بعد جائحة كورونا. حتى الأزمة الأوكرانية ستتسبب في ارتفاع التضخم بشكل واضح بعد ارتفاع أسعار الطاقة والأسعار السلع بشكل عام. يعني إذا كان الأمر كذلك ولا يوجد تخوف من ركود، ما الذي قد يدفع الفدرالي إلى التمهل؟ هذه التوقعات كانت بأن الفدرالي سوف يرفع أسعار الفائدة 5 مرات، كانت هذه آخر التوقعات، ولكن نحن سوف نتوقع تخفيض في وتيرة الرفع ولكن عدم إيقاف. بعض الإحصائيات التي تبين أن رفع ب$20 بسعر برميل النفط تاريخيا قد أثر على إجمالي الناتج المحلي العالمي بسالب 1.4%. إذا نظرنا إلى نمو إجمالي الناتج المحلي العالمي ب3.5%، فما زلنا نبقى في بيئة نمو عند 3.1%، مما يعني بأن الولايات المتحدة الأمريكية التي كانت أقل فعلا عرضة للانخفاض في نمو اقتصادها وفي بيئتها الاقتصادية قد نشهد تباطؤا، ولكن هذا ليس بالسيء لأسواق الأسهم. أظن بأن أسواق الأسهم يكون أدائها أفضل عندما معدلات الفائدة وقياس معدلات الفائدة تختلف. عندما تكون جد عميقة وسريعة عمليات رفع أسعار الفائدة، أداء هذه الأسهم لا يكون مناسبا، وبالتالي هذه البيئة قد تكون مفيدة لأسواق الأسهم. يعني في تقديرك أنت ترى أنه المستويات الحالية هي مستويات مناسبة للتمركز وإعادة شراء الأسهم من المستثمرين على الرغم من حالة المخاطر؟ ويعني هي ليست فقط مخاطر جيوسياسية لكنه عدم يقين أيضا أننا لا نعرف ما هو القادم، وهذه الأزمة قد يعني تصل إلى مرحلة خارجة تماما عن السيطرة وأن تدخل فيها أطراف أخرى حتى. نعم تماما. من بين العناصر التي نشير إليها في الاقتصاد الكلي ليس لدينا ركود، ولكن المستثمرون عليهم أن يتذكروا التقييمات، على وجه الأخص في الولايات المتحدة الأمريكية التقييمات مرتفعة وهي أعلى من المستويات ب20 مرة. ولكن بالنسبة إلى هذه الأزمة، عندما بدأنا الأزمة كان لدينا تقييمات عالية، وهناك بعض الجيوب في الاقتصاد التي ستستفيد من هذا التعافي. البنوك المصرفية أو البنوك الأمريكية أيضا هي ستستفيد من رفع أسعار الفائدة، في حين أسهم التكنولوجيا نلاحظ بأنها كان لديها تقييمات جد مرتفعة. من جانب آخر علينا أن نفكر بعامل مهم جدا، وهو أوروبا والاتحاد الأوروبي الذي هو هش أكثر من الاقتصاد الأمريكي. هذا أمر علينا أخذه بالاعتبار.
وهذه هي النقطة التالية التي أريد سؤالك عنها، يعني وربما يعني أدعوك للبقاء معنا، سنتحدث عن أوروبا، لكن الأسواق تراهن أن المركزي الأوروبي سيؤجل رفع أسعار الفائدة حتى العام المقبل، طبعا في ظل هذا التهديد والتأثير للغزو الروسي على أوكرانيا وتهديد توقعات النمو في المنطقة. أسواق المال تتوقع أن يرفع المركزي الأوروبي أسعار الفائدة ربع النقطة في يناير المقبل. كانت التوقعات منذ أسبوعين رجحت زيادتين بنفس النسبة خلال هذا العام، سبتمبر وديسمبر المقبلين، وبالتالي رفع مستوى الفائدة على الإيداع إلى مستويات صفرية من المستويات السالبة للمرة الأولى منذ 2014. التعديل يأتي بعد التصريحات الحذرة الأخيرة لصناع السياسة في المركزي الأوروبي. روبرت هولتزمان قال مثلا في الأسبوع الماضي أن الصراع في أوكرانيا قد يؤخر وقف المركزي الأوروبي لإجراءاته التحفيزية، فيما حث أيضا زملائه ماريو سنتينو وفابيو بانيتا على الصبر والحذر في تعديل السياسة النقدية. أما أولي رين اعتبر أنه من المحتمل أن يؤدي الغزو الروسي لأوكرانيا إلى ركود تضخمي، رغم أنه لا يزال من السابق لأوان تقييم التأثير على الاقتصاد الأوروبي. أوروبا في وضع مختلف عن الولايات المتحدة. عودة لضيفي من زيورخ ناجي نعمة، الرئيس التنفيذي للاستثمار في بيتيول أسيت مانجمنت. سيد ناجي، يعني الوضع في أوروبا مختلف. أوروبا أصلا يعني كانت تأخرت وتمهلت كثيرا في تجديد السياسة النقدية. الكثير من الاقتصادات الأوروبية يعاني بالفعل أصلا من ضغوط لم يتخلص من أثار الجائحة، واليوم نشاهد تأجيل لتجديد السياسة النقدية ربما للعام القادم، هكذا توقعات السوق. برأيك يعني كما يقول أحد أعضاء المركزي الأوروبي، الركود التضخمي هل هو سيناريو مطروح في أوروبا في الفترة القادمة، يعني إذا ما تطورت الأمور بالنسبة للحرب الحالية؟ بالطبع أن أوروبا منكشفة أكثر على الأزمة الروسية الأوكرانية اليوم، والجميع على يقين بأن روسيا من أكبر المصدرين للغاز الطبيعي إلى ألمانيا، إضافة إلى تصدير القمح، وأن أوروبا قد دخلت في هذه الأزمة واليوم هي متأخرة في التعافي من تداعيات جائحة كوفيد، على الرغم من أن توقعات نمو إجمالي الناتج المحلي لأوروبا إيجابي هذا العام 2 إلى 3% في نمو إجمالي الناتج المحلي لأوروبا لعام 2022. الفارق بين الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا هو أن تسعير الأسهم وأسواق الأسهم أصلا تحتسب تباطؤ. إذا ما نظرنا إلى توقعات مؤشر PMI في أوروبا فنحن قريبين من 50 وأقل من 50، وبالتالي هذا انكماش في الاقتصاد وليس بنمو. أما إذا ما نظرنا إلى تقييمات في أسواق الأسهم في أوروبا، نحن عند مستويات 13 مرة مكرر ربحية السهم، فبالتالي نحن قد ندخل في عملية تباطؤ، ولكن تسعير الأسهم أصلا في أوروبا يعكس هذا الركود. طيب، يعني كانت الأنظار ربما قبل هذه الأزمة تتجه إلى الأسهم الأوروبية باعتبارها أنه السياسة النقدية في أوروبا أكثر يعني تساهلا، وأنه ستستمر كذلك لفترة أطول بالمقارنة مع السياسة النقدية في الولايات المتحدة الأمريكية. أيضا جاذبية الأسهم من ناحية التقييمات كانت أفضل. هل برأيك أنه هذا العامل يتم إلغاؤه تماما في الوقت الحالي بسبب الأزمة الحالية بين روسيا وأوكرانيا، أم أنه قد يمثل فرصة في بعض القطاعات؟ لسنا بحاجة إلى إلغاء هذا الخيار. بالطبع هناك أهمية أكبر لاختيار هذه الأسهم. فإذا ما نظرنا إلى طريقة تعاملنا مع أسواق الأسهم الأوروبية والأصول الأوروبية بشكل عام، فنحن نميل إلى تفضيل تلك التي أقل انكشافا على التضخم، ونفضل تلك التي لديها نسبة مديونية أقل في ميزانيتها. فإن أوروبا نعرف بأن الشركات الأوروبية بشكل عام لديها نسبة مديونية أقل بحوالي 1.5 مرة مقارنة بالشركات الأمريكية، وهذه بيئة صحية. ولكن هذه الأزمة بالطبع الأزمة الروسية الأوكرانية بحد ذاتها سوف تحث المستثمرين إلى العودة إلى الأساسيات، التفكير في تنويع مخاطرهم وهيكلية محافظهم الاستثمارية، والتفكير بالاستثمارات الطويلة
طويلة الأمد. إذا ما نظرنا إلى الحقبات السابقة للأحداث الجيوسياسية شهدنا حقبات متعددة حيث قد انخفضت أسواق الأسهم ب10%. نحن اليوم عند هذه المستويات وربما أكثر بقليل، ولكن لفترة 12 شهر القادمة إذا ما نظرنا إلى أي حدث جيوسياسي أي بعد 12 شهر أسواق الأسهم يكون أدائها جيد نسبيا. لذلك على المستثمرين أن ينظروا إلى هذه الفرصة ويفكروا بهيكلية محفظتهم الاستثمارية ويفكروا بالتنويع، وبالتالي المحفظة التي تنوع في قطاعاتها وفي استثماراتها الجغرافية سيكون لديها أداء أفضل في تخصيص الأصول. طيب الآن دعنا نطرح السيناريو ربما الذي يتخوف منه المستثمرون بشكل كبير، وهو المزيد من العقوبات، وهو أمر غير مستبعد لأنه لا زال هناك تصعيد وفي كل مرة سيكون هناك رد على هذا التصعيد. هل برأيك أنه مزيد من العقوبات على روسيا أكبر من العقوبات الحالية قد يتسبب بأزمة كبيرة، لأنه لن يضر فقط الاقتصاد الروسي ولكن سيضر أيضا الاقتصادات الأوروبية والاقتصاد الأمريكي كذلك؟ يصعب علينا أن نتنبأ ماذا يعني كل ما ذكرته، ولكن أعتقد أن العقوبات الإضافية ستزيد من التذبذبات والتقلبات في الأسواق إن كانت الأوروبية أو الأمريكية، والمستثمرون عليهم أن يكونوا جاهزين للتعامل مع هذه التقلبات. نحن نستثمر على المدى البعيد، نحن مستثمرين في القطاع الخاص، أسهم الخاصة في القطاع العقاري وفي الدين الخاص، وبالتالي أن التذبذبات التي نشهدها في الأسواق اليوم لا تؤثر علينا بشكل كبير في تداولاتنا اليومية ومحافظنا الاستثمارية اليومية. المستثمرون عليهم أن يأخذوا مراكز في فئات الأصول المناسبة على المدى البعيد، وبالطبع هذه العقوبات ستزيد التقلبات في الأسواق. ونشكرك ناجي نعمة، رئيس التنفيذي للاستثمار في بيتيول أسيت مانجمنت، شكرا جزيلا لك.